السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني قوي يا حبايبي. النهارده ان شاء الله انا معاكم بقى. النهارده مش في البيت بتاعي. انا النهارده رحت عند امي اقضي لي عندها اليوم يعني. ولقيت ايه يا اختي، ادخل على الهم الكبير. قلت اروح ارتاح يوم انا وعيالي من المدرسة وكده. الدنيا ما فيهاش راحة. اعمل ايه؟ ادخل الاقي الدنيا مكركبة والحمد لله، ووالدتي تعبانة. فوقتها كده وقعدتها وخليتها فطرت يعني، واكلتها واخدت العلاج بتاعها. كان عندها ضرسها وجعها قوي ومش قادره تعمل اي حاجه. بعد ما خلصت الحمد لله وفطرنا كلنا معاها، قمت بقى ايه، شمرت بقى ودخلت على الشقه. دخلت على الاوضه زي ما انتوا شفتوها كده. هعمل الروتين معاكم النهارده ان شاء الله من عندها. لقيت الاوضه متبهدله، والستاير اللي انتوا شفتوها دي دي مش الستاير بتاعتها، دي ستاير اختي ومش محتاجاها يعني. فخدتها رحت حطيتها، كل شويه يقعدوا يرموها. رحت حطيتها في جلابيه يعني، ورحت حطيتها تحت السرير. هبدأ بقى ايه، اشقلب كده واغير كل حاجه واعمل جو في الاوضه. لان لازم لما يكون حد عندنا تعبان، لازم يا جماعه اهم حاجه التهويه. ان احنا نهوي ونخلي الشمس تدخل و... والنظافة. لازم دي شيء اساسي، ان احنا ننظف ونعقم ونخلي كده ايه، الريحة اللي هي اللي بتعيش دي في الشقة كده. يا رب ربنا يدي الصحة لأمهاتنا، وربنا يرحم أبهاتنا، واللي عايشين برضو ربنا يديهم طولة العمر يا رب، ويبارك في عمرهم. آه، لازم ما نستخسرش صحتنا في اي حد، يعني حماتك، امك، حتى لو سلفتك، حتى لو اختك. اللي ربنا يقدرك عليه اعمليه. يعني مش عشان خاطر يا جماعة تصوير ولا اي حاجة، لا والله انا دايما كل فترة كده، بس ممكن ابقى ساعات تعبانة يعني، وعشان خاطر معايا ولادي والمدارس، ممكن ما اعملش يعني، مثلا اقعد اسبوعين ولا حاجة افوتهم، بس بعد كده بمسك الدنيا نفضها نفضة يعني ايه حلوة الحمد لله، بثبت وجودي. فما نستخسرش صحتنا في اي حد طالما ربنا مدينا صحة وعافية وستر الحمد لله. دايما خلينا كده متسامحين، ونخلينا راضيين عن نفسنا وعن اللي حوالينا. حتى لو اللي حوالينا بيعمل فينا حاجة وحشة، او اي حاجة يعني بيتكلم عليكي، لا سيبي اللي يتكلم عليكي يتكلم، واللي يشيل ذنوب يا سلام. ده اللي يتكلم عليكي سيبيه بقى، سيبيه، ده جه في ملعبنا. سيبيه يتكلم زي ما هو عايز. ليه؟ لان الحمد لله انت بيكون ليكي ملايكة بترد بترد مكانك. فيعني الاحسن من انك تردي، انت ممكن تاخدي ذنوب لو رديتي قصاد اللي بيتكلم عليكي. فانما الملايكة دي حاجة تانية خالص. الله الله، يعني معاملة مع ربنا. بصوا هنا انا السرير مسحته بالقماشة، حسيت ان هو لا متوسخ قوي وكان عليه البيبي ولا حمام الدبان يعني متأسفة. فاهمين، كان فيه اتساخات كتير وكده، فقلت لا، صبنته بقى بالسلكة ونضفته ومسحته بالقماشة تاني. بس نرجع لموضوعنا بقى يا بنات، ان احنا ايه، نتسامح. سامحي دايما، خليكي قولي يعني قولي لنفسك كده، يا رب اكون متسامحة، يا رب اكون من الناس اللي بتسامح. يعني ده يا بخت الناس اللي بتسامح، يا سلام عند ربنا اجرها كبير جدا جدا. كمان لما ما تستخسريش صحتك في حد او تساعدي حد، اكيد في يوم من الايام هيجيلك وقت صعب، وهيجيلك موقف لا قدر الله، ربنا يا رب ما يجيبش لحد فينا اي حاجة وحشة، يعني موقف وحش ولا اي حاجة، يعني ربنا يا رب يعافينا كلنا من الامراض ومن اي حاجة وحشة يا رب، ويسترها علينا. ممكن يجيلك موقف تلاقي ان شاء الله الموقف ده يترد. مش شرط ان البني ادم اللي انت خدمتيه هو اللي يردلك نفس الخدمة او يقف معاكي، لا انت ما تستنيش منه. يعني انت لما تعملي لحد خدمة او تساعدي حد، ما تستنيش ان هو يردها لك، لان ممكن ما يردها لكيش، فانت هتزعلي وهتقولي بصي اللي انا عملت فيه جميلة، وان انا وقفت معاه وما بلاقيش حد يقف معايا وكده. لا، فانت ما تستنيش من اللي انت بتعملي له جميلة ده، او بتقفي جنبه، او بتعملي حاجة خير لله، يبقى دي اعتبريها صدقة ما بينك وما بين ربنا. انا ساعدت البني ادم ده، بس انا مش مستنية منه يا رب اي مقابل.
لان هو ده اللي بيزعلنا، وهو ده اللي بيحرق دمنا، وهو ده اللي بيخلينا ما نكملش في الحياه او ما نساعدش حد او ما نعملش خير. ودايما عندنا حرق الدم، ودايما هي دي المشاكل في السلايف وحماتي قالت وسلفتي عملت لا لا لا، احنا ما نخليش حياتنا كده، نخلي حياتنا ان احنا تعاملنا كله مع ربنا كله. يعني تعاملك كله مع ربنا صدقيني هترتاحي جدا، وهتلاقي ربنا هو اللي بيردلك الخير اللي انت بتعمليه. يعني انا تعبت النهارده، لا اكيد ربنا ان شاء الله هيردلي كل اللي انا عملته ده، اكيد هيردهولي وهيردهولي بزياده كمان ان شاء الله. ما ردهوليش في الدنيا هيردهولي في ولادي، في عيشتي، في مالي، في الاخره. يعني طبعا انتوا شايفين الموت الفجأة وموت الشباب كتر قد ايه، وبقينا ازاي في الدنيا اللي احنا عايشين فيها. فيعني اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا رب، ربنا يسترها علينا في الدنيا وفي الآخرة ويحفظنا. بصوا بقى لو وصلتوا معايا لحد هنا، لايكات لايكات لايكات. انا عايزه اقول لكم ان انا تعبت النهارده جدا، بس انا لقيت الفيديو طويل لان انا عملت كذا حاجه، عملت الشقه كلها، فقسمت لكم الدنيا كده ايه علشان ابقى خفيفه على قلبكم، والفيديو يكون قصير وخفيف. فلايكات بقى علشان بجد بجد تعبت، وتشجيع كلمتين كده لجبر خاطر لله، مش ليا ولا لاي حاجه. لو الفيديو عجبك، ما عجبكيش برضو على عيني وعلى راسي، مفيش اي مشكله. واهلا بالناس يا رب، اهلا بالناس اللي دخلت عندي مشتركين جداد، اهلا بيكم، برحب بيهم كلهم، شرفتوا قناتي وعلى راسي من فوق، وتشجيعكم ليا ده تاج على راسي. فمش عارفه اقول لكم ايه والله. يا رب القناه ان شاء الله تنجح وتكبر بيكم باذن الله، وتبقى اكبر عيله. بصوا بقى انا بعد ما خلصت كده، انا الستاره غلبتني على فكره يا بنات، يعني كانت واقعه اصلا فعملتها، كانت في شويه حاجات كده يعني جايب اخرهم، بس الحمد لله ظبطنا الدنيا يعني. حتى ما كانش فيه امكانيه ان انا حاجات عندها كتير، ما لقيتش حاجه ان انا امسح بيها وكده، بس الحمد لله اتصرفنا. كنت عايزه ديتول وحاجات، بس ما لقيتش عندها، ولا لقيت حد يجيب لي، فقلت مفيش مشكله، اتصرفت يعني، وحطيت بديل، حطيت كلور وكده وبرسيل والدنيا الحمد لله اتنعنشت يعني. هفرش بقى السراير اهي، وهمسح كمان الارض. صلي على النبي يا اختي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. دايما كده واحنا بنروق واحنا بنعمل اي حاجه، خدي نفس عميق كده في وسط ما انتي بتنضفي، وفي وسط ما انتي بتعملي، وتتنفسي نفس حلو كده، وتقولي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. الكلام ده جميل جميل وبيشرح الصدر. عارفه لو يعني وانتي بتمسحي وانتي بتتسلي كده، صدقيني لا ترتاحي كتير قوي قوي، وهتحسي براحه نفسيه، وهتحسي ان انتي قادره تساعدي حد. يعني لو عملتوا بكلام يا بنات، وكملتوا وعملتوا ان انتوا بتعاملوا ربنا، كل حاجه بتعملوها اتعاملوا مع ربنا بس مش مع البني ادمين، صدقوني هترتاحوا راحه نفسيه جميله جميله، وهتحسي ان انتي نفسك تساعدي الشعب كله. مش حماتي ولا سلفتي ولا اختي ولا امي ولا اي حد. وامهاتنا طبعا لازم ما نستخسرش فيهم صحتنا ابدا، هم اللي ربونا وعلمونا وتعبوا، فما نستخسرش فيهم ابدا ابدا اي حاجه. ربنا يبارك فيهم يا رب، ويبارك في عمرهم، كفايه الدعوه اللي احنا بناخدها منهم. يا رب الفيديو يكون عجبكم وما كنش طولت عليكم، انا ما رضيتش اطول عليكم اكتر من كده، فحبيت يبقى الفيديو خفيف. واديني كده نظفت معاكم الاوضه دي، وطبعا روقت لها فوق الدولاب، كان في حاجات كتيره بس انا معلش معرفتش اجيب ومعرفتش اتصور يعني. بصوا انا خدت زحليقه في الحته دي، لو خدتوا بالكم اللي هيتفرج لحد هنا هتشوفوني وانا بتزحلق كده على ظهري. بس الحمد لله ما بانتش قوي يعني، الحمد لله ربنا سترها. كده خلاص انا خلصت لها الاوضه دي الحمد لله، ونضفتها لها. ويا رب يكون الفيديو خفيف وعجبكم. لايكات بقى واشتراكات، وحفزوني كده بكلمتين حلوين. والحمد لله خلصت كده، واشوفكم ان شاء الله في روتين تاني. استنوا بقى الفيديو اللي جاي علشان هتشوفوا انا كملت الشقه وعملت ايه. كده خلاص انا خلصت، واستنوني بقى في الفيديو الجاي عشان تشوفوا انا عملت ايه في الشقه. متفجرات جامده يعني، هوريكم حاجات جميله ان شاء الله. يا رب يكون الفيديو